الأهلي هدفين ولا أجمل ولا أروع على يد بيرسي تاو وإمام عاشور. هدف بيرسي تاو مجهود فردي من جملة حلوة استثمرها بتسديدة قوية على شباك الإسماعيلي علشان خاطر تدخل الهدف الأول للنادي الأهلي. إمام عاشور البطل، إمام عاشور اللعيب، إمام عاشور المهاري، إمام عاشور يجيب أول هدف له في الدوري مع الأهلي في شباك مين؟ في شباك الإسماعيلي. الإسماعيلي على فكرة فريق بطل، أما إمام عاشور يبدأ مشواره مع النادي الأهلي بأول هدف في شباك الإسماعيلي، دي حاجة تتحسب له، حاجة قوية لإمام عاشور. إمام عاشور مجتهد جدا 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 بأمانة. إمام عاشور بيهدي الأهلي الفوز كثيرا. مصطفى شوبير أيقونة النادي الأهلي. مصطفى شوبير مسك مكانه كحارس مرمى بمجهوده الذاتي. الناس كلها ما تختلفش على مصطفى شوبير، لا يقول لي أبوه أحمد شوبير ولا لا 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 لا. الولد مسك مركزه واجتهد وربنا وفقه في المباريات مع النادي الأهلي. هتكلم على أحمد عبد القادر. لسه مرسل كرة رأيه في أحمد عبد القادر زي ما هو. مرسل كرة مع أحمد عبد القادر هو الصح وإحنا الخطأ. أحمد عبد القادر طلع بإصابة من أمام الإسماعيلي، ألف سلامة عليه وربنا يشفيه. ولكن أحمد عبد القادر لعب مباراة كاملة أمام مازيمبي هنا في القاهرة، كان النجيلة فعلا، ولكن مفيش ثمرة، ما استثمرهاش بهدف. إذا أنا بلعب ومهاري وباكل النجيلة وكل حاجة، ولكن ما بعرفش استثمر المهارة بتاعتي في الجول، في حلق الجول جوه بين الثلاث خشبات، ما بعرفش. شفناه أمام مازيمبي طبعا لما نزل إمام عاشور حتى الأهلي بدأ التهديف. لو رجعنا لمباراة الأهلي ومازيمبي، الأهلي بدأ التهديف أو 3-0 بعد إمام عاشور ما نزل. يبقى النهارده مرسل الكرة صح، رأيه في أحمد عبد القادر وإحنا خطأ. لا، اللاعب مش مهارة فقط لا غير، اللاعب مش قوة فقط لا غير، اللاعب إزاي تستثمر مجهودك عشان تتعامل بين الثلاث خشبات وتجيب هدف. مبروك النادي الأهلي الفوز الجميل على الإسماعيلي، وفوز مستحق، واللعيبة من بداية المباراة كان هدفها الفوز. اللعيبة، شوف لعيبة النادي الأهلي تحس ان لعيبه النادي الاهلي من بدايه المباراه تحس هدفهم الفوز. على فكره الترجي التونسي، وطبعا هنقابله يوم 18 في انهاء دوري ابطال افريقيا، الترجي التونسي يتعثر امام الصفاقسي التونسي. او امبارح كان له مباراه مع الصفاقسي التونسي اتعادلوا 1-1. والنهارده بقول النادي الاهلي الفوز بتاعه النهارده يديله قوه للي جاي. طبعا مباراه الجونه جايه للنادي الاهلي يوم السبت الساعه 7. طبعا الاهلي لازم يعمل نتيجه ايجابيه مع الجونه عشان خاطر يسبق الترجي التونسي، لان الترجي التونسي كده اتعادل مع الصفاقسي 1-1. ما نعلمش المباراه اللي جايه هتكون مع مين ويلاعب مين، هيفوز ولا مش هيفوز. المهم الفوز للنادي الاهلي هيديه قوه امام الترجي التونسي في رادس.